السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات فورميني بالدارجة. ومع اخر شابيتر من لي شابيتر لا بواط ميرفي هو الشابيتر 12 اللي كان اول مره كيشوف الفيديوهات ديالنا. مرحبا به، وما ينساش يشارك ويفعل الاشعارات باش يوصلوا كل جديد كونسيرنون لو نيفو ديالو حتى لي نيفو ان شاء الله اللي غيجي فيهم في الاعوام الجايه. فابورديو في الفصل 12. Le narrateur admire les couplets entonnés par les femmes habitant dans la maison. Aussi, il rêve de composer une chanson. فلو ناراتور كيسمع الجارات كيفاش كيبداو يغنيو اون هارموني مع بعضياتهم، وكيعجبو هذوك لي كوبلي اللي كيبداو يردوا، يعني اللي كيردوهم لدرجه انه كيسترجع يعني الميموار. مثلا رجع احمد السفريوي كيهضر كيقول بانه دابا كل ما كيرجعوا له في بالو ديك لي كوبلي كيحس بلا نوستالجي. وفي نفس الوقت كان كيحلم يكومبوزي حتى هو شي اغنيه، بما انه كتبان له فاسيل انه يكتب شي اغنيه. Il choisit le nom de Zohor pour le mettre dans sa chanson. Cette femme hante les souvenirs du narrateur. فهو اختار بالضبط اسم زهور، هاد السيده اللي كيقول بانها ماركات يعني لي سوفونير ديالو، وبحال كطاردو كل مره لان يعني مبهور بالانوثه ديالها واللطافه ديالها. فهو هي اللي اختارها يدخل سميتها في هاد في لا شانسون ديالو. Au milieu des chants, un garçon arrive. Le narrateur en éprouve une grande appréhension. Il s'agit de Allal Yaqoubi, son condisciple homicide. فهما كيغنيو الناراتور كاع كيسمع لهم حتى جا واحد الدري. لو ناراتور مات بالخلعه ومشى تخبع، وكان هذاك الدري هو علال يعقوبي اللي هو كيقرا معاه في المسيد. Il est envoyé par le frère afin qu'il s'inquiète de l'état de santé du narrateur. فصيفطوا الفقيه باش يسال على كيفاش بقى لو ناراتور من صحته، علاش ما كيجيش للمسيد و ainsi de suite. La mère lui dit que l'enfant ne peut pas aller présentement à l'école coranique. فشرحت له لاله زبيده كيفاش ان الدري ما يقدرش دابا حاليا انه يمشي للمسيد، باقي ما واجدش. Ce qui comble le garçon, c'est la nouvelle annoncée par Zineb, le retour du معلم عبد السلام. فبينما مو كتقلب عليه مع الصباح حتى هو مخبع وهذا الخوف كامل، اذا بها زينب كتجي كتجري كتلهات كتغوت كتقول لهم لا نوفيل، يعني الخبر الجديد انها شافت المعلم عبد السلام في السوق. في الاول حتى واحد ما تيقا، مي اكدت لهم ان راه مساله وقت وغيتاكدوا بان راه بصح. Le père rapporte avec lui 2 poulets, des œufs, un pot de beurre, une bouteille d'huile, un paquet d'olives et un morceau de galette paysanne en grosse semoule. enfin طلع داكشي اللي قالت زينب صحيح، والمعلم عبد السلام رجع لدارو حدا وليداتو، وكانت واحد الفرحه عارمه. جاب معاه داكشي من العروبيه، يعني البيض والدجاج والزبده وزيت بلديه و تو سكي فا افيك، ويعني وكان لو ناراتور فرحان وتمو بدات كتضحك بحال الدراري الصغار. دريس العواد monte saluer le père. Il l'informe que le divorce entre Moulay العربي, la fille du coiffeur, a été prononcé hier. فالجار ديالو مدرس العواد طلع حتى هو يسلم عليه ويقول له الحمد لله على سلامتك، وعرضوا يجلسوا يشربوا كويزدات يبقاو كيتهاودوا. فدرس العواد قال له لا نوفيل عاوتاني كونسيرنون العائله ديال السي العربي العلوي ولا عائشه، ان السي راه طلق مراته الثانيه، وتا هي كانت اون بون نوفيل جات في هاد لا فان ديستوار، تضاف على العوده ديال السي عبد السلام لدارو، ان حتى الميناج ديال لاله عائشه حتى هو غيتستابيليزا ومولاي العربي راه رجع لمراته. Au cours de la longue conversation entre les deux hommes, le narrateur prend sa boîte à merveilles et se met à rêver. فهما كيتهاودوا باه والجار ديالهم على هاد الاحداث اللي وقعات وهذاك الشيء كامل. هو مشى للكوان ديالو ولا جبد لا بواط ميرفي اللي كنلاحظوا ان من بعد مشي لباه جبدها مره واحده وما عطاتش ديك ليفي ديال لي بيرسوناج ايماجينير اللي هو اللي كان كيحلم بهم، لان كان الحاله النفسيه ديالو مساءه. دابا ملي رجع باه ولا جبد لا بواط ميرفي، اذا بي لي بيرسوناج ديك اللي كيحلم بهم رجعوا، وجلس لو ناراتور كيما العاده ديالو كيحلم وكيتخيل راسو امير في قصر ومع دي بيرسوناج من نسج الخيال ديالو.
وهكا كتسالى الحكايه ديال لا بواط ميرفي لوتوبيوغرافي د احمد السفريوي. كنتمنى انني نكون توفقت في انني نوصلها لكم ونبسطها لكم بما اوتيت من معلومات. اللي عجبو هذا الشيء يدير جيم ويبارطاجيه مع صحابو، واللي ما عجبوش يقول لنا شنو هما لي ريكومونداسيون ديالو باش نديروهم في عين الاعتبار في الفيديوهات الجايه في لي رومون الجايين. اللي كان اول مره يشارك يفعل الاشعارات، راه باقي عندنا الجديد. كنعطيكم موعد ان شاء الله في دي فيديو مفاجاه كونسيرنون لا بواط ميرفي قبل ما نونطاميو الدوزيام رومون. الى ذلكم الحين استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وشكرا جزيلا على التفاعل الطيب ديالكم. مع السلامه.